الحب، الكلمة اللي سمعناها من أول ما فتحنا عيوننا على الدنيا، بالشعر، بالأفلام، بالحكايات اللي تربينا عليها. بس اليوم بواقعنا المليان علاقات متكسرة وقلوب تعبانة وناس بتهرب من بعضها أكثر من إنها تقرب. صرنا نسأل، هل الحب فعلا موجود؟ ولا إحنا بس بنركض ورا شعور بنختلقه عشان نحس فعلا إننا مهمين؟ لدرجة صرنا بنشك وبنسأل أكثر وأكثر، هل الحب وهم ولا واقع؟ ومتى نعرف الفرق بين الاثنين؟ فبكل لحظة في قلب شخص بنبض بس يسمع باسم شخص معين، وفي نفس اللحظة في قلب انكسر لأنه صدق، لأنه الحب بيدخل حياتنا بصمت بس بيترك أثر ما بنقدر نتجاهله. أحيانا بنعيشه كأعظم شعور، وأحيانا بنحس إنه أكبر خدعة. بنقابل أشخاص بنفكر إنهم نصنا الثاني وبنعيش معهم لحظات بنصدق إنها أبدية، لكن كل شيء بيتغير في العالم اللي صارت فيه المشاعر سريعة والود مؤقت. فهل الشيء اللي بنعيشه حب فعلا ولا شيء تاني بيشبهه تماما؟ أيها السيدات والسادة، أهلا بكم في بوبان. هنا نستكشف الماضي والحاضر والمستقبل. عشان نفهم أي مشكلة يا حلوة لازم نحللها من جذورها، وجذور مشكلتنا بتبلش من عند الإغريق القدماء اللي قدروا يشكلوا عدة أشكال للحب، لدرجة إنه كل شكل كان له اسم خاص. وبدون أي مقدمات خليني أستعرض أهم هاي الأشكال اللي راح تشكل الأساس لموضوع رحلتنا الاستكشافية. الشكل الأول إيروس، والمقصود فيه الحب الرومانسي أو الشهواني. باي. وليش سموه إيروس؟ سموه إيروس تيمنا بإله الحب والخصوبة عند الإغريق. فهذا الشكل من الحب بيشمل الشغف والشهوة والمتعة والانجذاب الجسدي بين الجنسين. فهذا الحب يا حلوة عبارة عن مخدر، لأنه الإنسان بيشعر بنشوة من هذا الحب، وبنفس الوقت ممكن يشعر بحزن عميق بس يفقده. فالإغريق القدماء كانوا بيشوفوا إنه الإيروس خطر. ليش؟ لأنه بيتغذى على غريزة الإنسان الفطرية للإنجاب، فبخلي الإنسان يفقد السيطرة، لأنه بيثير مشاعر رومانسية وجنسية مو موجودة بأشكال الحب الثانية. فعشان هيك الإيروس بالنسبة لكثير ناس لا يقاوم. أنا مش مرتاح لك، حاسس في خطر، اصبر علي وراح أخليك من فلاسفة الحب يا حلوة. إذا من فلاسفة الحب أنا موافق. الشكل الثاني فيليا أو الحب الودي، اللي بيعبر عن الحميمية والصداقة الحقيقية العميقة. ففكرة العلاقات الأفلاطونية أجت من الفيليا. وبعرف رح تصفن وتسألني شو يعني علاقات أفلاطونية؟ العلاقات الأفلاطونية هي العلاقات الخالية من الانجذاب الجسدي. وطبعا عيب تسألني ليش سموها أفلاطونية، لأنها مبينة نسبة للفيلسوف اليوناني أفلاطون، اللي بيشوف إنه الانجذاب الجسدي مش عنصر أساسي في الحب، لأنه الفيليا بتعبر عن الصداقة والتعاون والمودة. فهي علاقات مبنية على الاحترام ودعم الأصدقاء. أصدقاء؟ نعم اكزاكتلي. الفيليا مش بس بيكون بين الزوجين، ممكن يكون بين الأصدقاء، حتى إنه الفيليا موجودة بين الأصدقاء أكثر من وجودها بين الأزواج. إلى أين تريد أن تصل يا أنوس؟ إلى الحقيقة يا حلوي. الحقيقة اللي راح تخليك تعرف إنه حبك للإكس اللي مرمت حياتك كان حقيقة ولا وهم. فالشكل الثالث من أشكال الحب عند الإغريق القدماء هو البراغما، أو اللي يعرف بالحب الملتزم. فهو حب عقلاني مبني على التفاهم والصبر. فالبراغما هي اللي بتخلي الزوجين يكونوا قادرين يواجهوا تحديات الحياة، لأنه حب مبني على الإخلاص، وبيكون الزوجين مخططين فيه لعلاقة طويلة الأمد مبنية على التفاهم والوعي والتوازن. طبعا في أشكال أخرى للحب عند الإغريق، بس إحنا رح نكتفي بهدول الثلاث، لأنه الإيروس والفيليا والبراغما مع بعض بعطوني نظرية مثلث الحب لستيرنبيرغ. هلا عرفت ليش أنا فاشل بالرياضيات والحب، لأنه فيهم نظريات. أكيد يا حلو مفكر حالك رح تنجح بالحب وأنت مش حافظ جدول الضرب. الحب في اشتقاق ومشتقات يا فيلسوف. فنظرية مثلث الحب بتحكي إن الحب بتكون من 3 مكونات رئيسية: الشغف والألفة والالتزام. فعند الإغريق الشغف هو نفسه الإيروس، والألفة هي نفسها الفيليا، والالتزام هو نفسه البراغما. حسك بلشت تضيع يا حلوي، عشان هيك حشرح لك. احنا اتفقنا انه الشغف بيعبر عن الانجذاب الجسدي الشديد اللي بحس فيه الشريكين تجاه بعض، وانه الألفة بتعبر عن قدرة الشريكين انهم يتشاركوا المشاعر والافكار الشخصية ويكون بينهم تقارب نفسي، يعني ببساطة في بينهم راحة وامان. اما بالنسبة للالتزام فهو القرار الواعي اللي باخده الشريكين بانهم يضلوا مع بعض، تماما زي قصة اتعديني يا لوز اعدك يا سكر. نعم صحيح يا انوس، انا وشريكة حياتي توعدنا نضل مع بعض بس انتهت ببلوك، طلعت مش لوز طلعت فستق محمر. ما حكينا النهايات اخلاق يا حلوي. على كل الشغف يا حلوي سهل تلاقيه بالعلاقة، خصوصا في المراحل الاولى من العلاقة، زي اول اسبوعين من العلاقة قبل ما يبلش البلوك. بس الألفة بدها وقت لتتطور بين الشريكين، لانها بتعتمد على معرفة كل شخص في العلاقة عن شريكه شو بحب وشو بكره، وغالبا بتبلش من عند شو لونك المفضل. فمجرد ما يصير في ألفة هون باخذوا قرار الالتزام، يا بيضلوا بالعلاقة او بتركوا بعض. وعلى الرغم يا حلو انه اغلب خبراء العلاقات العاطفيه بيتفقوا انه هاي المكونات الثلاثه، الشغف والالفه والالتزام، مهم كثير يكونوا في اي علاقه بين اي زوجين، الا انه اغلب العلاقات ما بتحتوي على هاي المكونات الثلاثه مجتمعه مع بعض. نعم صحيح، اغلب العلاقات ما بتحتوي على هاي المكونات الثلاثه مجتمعه مع بعض. النوس اني جاهل بالحب ونظرياته، لهيك اشرح لي شو ممكن يصير لو العلاقه فقدت مكون من هاي المكونات. والله سؤال حلو ذكي بالنسبه لشخص فاشل بالرياضيات يا حلوي. لهيك خليني اعرض لك اكثر من احتمال. الاحتمال الاول انه يكون عندي ألفة بدون ما يكون عندي فيه شغف ولا التزام، وهذا بيكون اسمه الاعجاب، لايكينج.
فبالاعجاب الشيء اللي بيكون سائد في هاي العلاقه هو الالفه، فبكون الشريكين قادرين انهم يتبادلوا افكارهم ومشاعرهم بكل صراحه بس بدون اي عاطفه او انجذاب جسدي او حتى التزام. فهون يا حلو بس تكون شريكتك بهذا النوع من العلاقه تعتبرك مجرد صديق، راح تكون زي صعقه كهربائيه ب 200 فولت بالنسبه لإلك، خصوصا لو كان في بداخلك انجذاب وعاطفه تجاه شريكتك. روحي يا شيخه يحرقك ويحرق اخوك. الاحتمال الثاني انه يكون عندي شغف بدون لا ألفة ولا التزام، هذا اسمه التعلق العاطفي infatuation، وهذا اللي وصفه ستيرنبرغ بالحب من النظرة الأولى love at first sight. فهذا التعلق العاطفي بيكون ناتج عن انجذاب جسدي فوري وقوي لشخص بنشوفه. على سبيل المثال يا حلو تخيل حالك ماشي فجأة شفت بنت حلوة بتتطابق مع معاييرك للجمال او على الاقل قريبة من هاي المعايير، بهاي الحالة شو بتصير مفتون لا مفتون يا حلوي. وهون بصير صعب تفكر باي حدا تاني غير هالبنت، وبتصير تتخيل لقاءات عابرة في ذهنك معاها، حتلاقي انه شهيتك مسكرة تجاه الاكل وعاطفتك مثارة تجاه هالبنت بشكل مبالغ فيه. عشان تعرف يا انوس انه هذا حب مليء بالوفاء. حب مين يا ساذج انت والبنت اصلا ما بتعرفك؟ باين انه كلامك جارح او انه كلامي واقعي. بس الاشي اللي بيميز التعلق العاطفي انه قصير الامد، ماشي على الشورت رن، لانه غالبا ما بدوم الا كم شهر او بالكثير سنة. ليش؟ لأنه مو أكثر من انجذاب جسدي وكيميائي، لا صورة أنت راسمها بعقلك لهذا الشخص اللي أنت مفتون فيه، وغالبا هاي الصورة بنسبة 99% مو صحيحة. عشان هيك كثير من علاقات المشاهير اللي بنشوفها بالسوشيال ميديا تنتهي بسرعة، وبعدين بنتفاجئ ونصير نحكي حدا بيترك هاي الحلوة؟ حدا بيترك هذا الحلو؟ يا الله شو غبي، يا الله شو غبية، شوف ما أحلاه، شوف ما أحلاها. نعم يا حلوي، العلاقة اللي بتكون قائمة بس على الانجذاب الجسدي والشغف ما بتكمل، لأنه فكرة اختيار الشريك أو الشريكة بس لأنه حلو أو حلوة ما بينفع. ليش؟ لأنه هذا الجمال مع الوقت بنعتاد عليه وبصير عندنا شيء عادي. فشو اللي بينفع؟ المودة والرحمة والتفاهم والتقبل. عشان هيك العلاقات القائمة على المظاهر أو بس على معايير الجمال بتنتهي بسرعة. فلو تسألني عن رأيي راح أحكي لك ما في شيء اسمه حب من أول نظرة، لأنه صعب تحب شخص وأنت ما بتعرفه وما بتعرف آراءه وأفكاره، ولو كان هذا الحب موجود فهو غالبا حب لصورة الشخص الكامل اللي رسمتها بعقلك. بس في النهاية إحنا بشر وما في حدا كامل، كلنا عنا عيوب ومميزات. ما حدا طلب رأيك، باين إنه كلامك جارح يا حلوي أو كلامي واقعي يا أنوس. بحسه واقع مليء بالحقد والضغينة يا حلوي. على كل الاحتمال الثالث إنه يكون عندي ألفة وشغف بس ما عندي التزام، وهذا اسمه الحب الرومانسي رومانتيك لاف. المشكلة بهذا الحب إنه ما في التزام، وأنا ما بعرف ليش أغلب جنس آدم بخافوا من الالتزام، وهذا لسببين: يا إنهم ما بيلتزموا بهذا الحب لأنهم مش قادرين يلتزموا فيه، أو إنهم خايفين يلتزموا لأنهم شايفين إنه الألفة والشغف اللي بينهم راح يتلاشى إذا التزموا بهذا الحب. ليش؟ لأنه حسب رأيهم إذا التزمنا إحنا في بعض راح يطلع لنا التزامات تانية راح نركز عليها أكثر من تركيزنا على بعض، وبالتالي راح نخسر الشغف والألفة اللي بيننا. بحبها لحد السما بس مش مستعد يلتزم لأنه السما بعيدة والمسؤولية أقرب. اخس عليك يا أنوس. لا يا حلو، أنا مش قصدي عنك، أنا قصدي عن الناس اللي بتعمل هيك. أنا بعرف أصلا إنك مش من هذا النوع. أما لو رحنا على الاحتمال اللي عكس الحب الرومانسي، إنه في التزام بس ما في لا ألفة ولا شغف، هذا بيكون اسمه الحب الفارغ empty love. وهذا النوع من الحب ما بيظهر إلا في مراحل لاحقة من حدوث العلاقة، أو بالأصل بيكون موجود بعلاقة تشكلت لتلبي احتياجات تانية غير الحميمية والعاطفة، زي حاجة المال وتربية الأطفال أو المكانة الاجتماعية. فالاثنين بيكونوا ملتزمين بالعلاقة يا عشان أولادهم أو عشان قناعة دينية أو حتى لأنه فيش بديل. يعني ببساطة ما بيشاركوا بعض لا أفكار ولا مشاعر ولا حتى بيشعروا بانجذاب جسدي تجاه بعض. منك لله يا إكس، خليت الناس كلها تتزوج حدا ما بتحبه. الله، وانا مالي يا لمبي. الاحتمال الرابع او صرنا بالاحتمال الخامس، معلش يا حلو بعرف انهم كثار بس انا حكيت لك راح اخليك لبلب في الحب. فاحتمالنا الخامس هو انه في ألفة وفي التزام بس ما في شغف، وهذا الحب بيكون اسمه الحب الرفيقي او المعروف بالكومبانيونيت لاف. هون بكون الشريكين بيحبوا بعض وبيحترموا بعض وبيلتزموا كمان انهم يضلوا مع بعض، لكن ما في بينهم انجذاب جسدي قوي وحتى بتلاشى فجأة. فهذا الحب بيكون نتاج علاقة طويلة الامد بعد ما قضوا الزوجين فترة طويلة مع بعض. فهم بيفسروا هذا الشيء انه هي سنة الحياة، خصوصا بعد ما كبروا ظهر الشيب وتغيرت اشكالهم وقوتهم. وشوف يا حلوة، ممكن يحسوا بالحزن والخسارة بس رغم هيك بضلهم الزوجين اصحاب وبينهم ألفة والتزام. يا أنوس، نفسي اعرف بعد كل هالمرمطة مين هي اللي راح اعيش معها لاخر عمري، مين اللي راح تكون مخلصة لإلي واشيب معها. شبكة الواي فاي هي اقوى علاقه ممكن تكمل معك يا حلوي، لانك داير من شبكه لشبكه. باي. اما الاحتمال السادس انه في شغف وفي التزام بس بدون ألفة، هذا اسمه الحب الغبي او الفاتشويس لاف. أنوس احترم نفسك يا غبي. أنا ما دخلني، هو هيك اسمه يا حلوي. طيب ليش سموه حب غبي؟ لأنه مجرد التزام مبني على انجذاب جسدي وحاجة جنسية بين الزوجين بدون ما يكون في ألفة وبدون أي تبادل للآراء والأفكار والمشاعر. فسموه حب غبي لأنه حب قائم على حاجة جسدية بدون ما يكون في تقارب حقيقي أو صداقة بين الشريكين. فربنا سبحانه وتعالى قال بعد بسم الله الرحمن الرحيم: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. فإذا غابت المودة فالعلاقة بتكون غير متوازنة.
حتى لو كان فيها التزام وشغف. فهذا النوع من الحب يعتبر غير مكتمل وغير ناضج، وممكن يؤدي لمشكلات زوجية أو حتى انفصال لبعدين، لأنه الاستمرارية ما بتنبنى بس على الشغف أو الالتزام الشكلي، بل لازم يكون في تفاهم وسكن نفسي وطمأنينة وشعور بالأمان. وهون بيجي عند الاحتمال الأخير اللي بيجمع بين كل المكونات الثلاثة للحب. فلما يكون عندي شغف وألفة والتزام بين الشريكين، هذا هو الحب المكتمل، الكونسوميت لاف. فحسب نظرية مثلث الحب اللي حكينا عنها في بداية الحلقة، هذا هو النموذج المثالي للحب بين أي شريكين، لأنه بينهم شغف لا تنطفئ شرارته، وفي بينهم تقارب وتبادل للمشاعر. عشان هيك يا حلو بحسوا إنهم أفضل صديقين وحبيبين على الإطلاق، فبيلتزموا إنهم يضلوا مع بعض. فالآن يا حلوي، بعد ما بينت لك أنواع الحب حسب نظرية مثلث الحب وخليتك من فلاسفة الحب، أجل الوقت اللي حخليك فيه من علماء الحب. فالسؤال اللي لازم نسأله، ماذا سيحدث عندما نقع في الحب؟ الجواب سهل، حتمرمط. يا حلوة يا ساذج، أنا قصدي من الناحية البيولوجية والكيميائية. يعني شو بصير بدماغنا لما نحب؟ اللي بصير إنه في مواد كيميائية مرتبطة بدائرة المكافأة بتنفرز بالدماغ، واللي بدورها تنتج استجابات جسدية وعاطفية كبيرة، زي تسارع نبضات القلب وتعرق راحة اليد وخدودك بحمره، إضافة لمشاعر الشغف والقلق. فبلحظة وقوعك بالحب ترتفع مستويات هرمون التوتر المعروف بالكورتيزول بسبب مشاعر القلق والتفكير المفرط طبيعة العلاقة. فاللي بصير إنه مستويات السيروتونين تنخفض بشكل غير مألوف، لدرجة إنه مزاجك ونومك وشهيتك للأكل بتغيروا بسبب التوتر والضغط النفسي الناتج في بداية الحب. لأنه بلحظة الوقوع بالحب تطلع للشخص أفكار ومخاوف مزعجة، خصوصا إذا كان الشخص متعرض لخيبة أمل أو كان بعلاقة فاشلة كلفته سنين من عمره لحتى يتجاوزها، أو إنه يكون خايف إنه الشخص اللي بيحبه ما راح يتقبله زي ما هو أو يحكم عليه أحكام خاطئة. ففي دراسات كثير لتصوير الدماغ لقت إنه الأشخاص في بداية الوقوع في الحب بيكون عندهم نشاط مفرط بنفس مناطق الدماغ المرتبطة بالوسواس القهري. يعني يا حلو، المراحل الأولى من الوقوع في الحب تعطيك نفس نشاط الوسواس القهري. فعشان هيك الشخص في بدايات الحب بيكون مركز ومشغول بالمحبوب بشكل مبالغ فيه. فالناس اللي بتسأل ليش في بداية الحب بنكون مش مركزين، الجواب السيروتونين نازل إجازي، واللي ماسك الدماغ بدله هو القلب، والقلب أصلا مش مؤهل وظيفيا. هون ببلش الحماس، لأنه الدوبامين بنفرز بدماغه بكميات هائلة بتسبب نشوة تشبه نشوة تعاطي الكحول والكوكايين. فعشان هيك بيكون في سرحان بيخلي في تشابه واضح بين الوقوع في الحب والإدمان النفسي. فاللي بصير بعد هاي المرحلة لما تصير فعلا وقعت في الحب وتلاقي إنه الشخص اللي بتحبه ببادلك كمان نفس المشاعر، هون بنفرز هرمون الأوكسيتوسين أو المعروف بهرمون الحب. ليش سموه هرمون الحب؟ لأنه بيرتبط بمشاعر الرضا والهدوء والأمان والترابط العاطفي والانتماء. فلما تحصل يا حلوة على دعم عاطفي أو تحس إنك محبوب وآمن، هوبا، هون بنفرز الأوكسيتوسين. فسؤالنا هون، هل الحب وهم؟ نعم إذا كنت تبحث عن الكمال فهو وهم. وهل الحب حقيقة؟ كمان نعم إذا كنت بتآمن بالمعنى والعطاء وحاجة الإنسان للتواصل. فالحب يا حلوة عبارة عن لغز بين الوهم والواقع. صحيح ما بنقدر نلمسه بإيدينا، بس نشعر فيه بأعماقنا. وما بنكر إنه الحب ممكن يخدعنا في البداية، بس بنفس الوقت بيعلمنا وبغيرنا وبيكشف لنا عن أجمل ما فينا وأضعف ما فينا. وممكن تختلف الناس على حقيقة إذا كان الحب وهم أو واقع. فبعض الناس بتشوفه مجرد وهم اجتماعي اخترعته الثقافات ليحافظوا على الأسرة والمجتمع، وبعض الفلاسفة زي شوبنهاور شاف الحب إنه مجرد خدعة من الطبيعة لإدامة النسل، والبعض الآخر بشوفوا إنه الحب في زمن السرعة اللي إحنا فيه فقد معناه، لأنه التكنولوجيا وتطبيقات المواعدة غيرت مفهوم الحب بشكل تام بسبب تنوع الفرص واللي وسعت الخيارات وشتتت الانتباه. فصار الحب بيعتمد على المظاهر أكثر من الجوهر. فصار التحدي الأكبر اللي بواجه أغلب الناس هو كيف نحافظ على اتزان مكونات الحب الثلاثة، الشغف والألفة والالتزام، في زمن التواصل الرقمي السريع. بغض النظر عن اختلاف الناس على حقيقة الحب، إلا إنه الأكيد أثره حقيقي، بخلي القلب ينبض، بغير نظرتنا للحياة، وبعطينا طاقة بتجمعنا وبتلهمنا وبتمنح أيامنا معنا. وهذا غير فوائده الصحية من تقليل القلق وتحسين المناعة، تقليل خطر الاكتئاب. فأغلب الدراسات أثبتت إنه الحب الصحي المتبادل له تأثير نفسي وجسدي إيجابي على الإنسان، لأنه بحسن المزاج وبقلل الضغط العصبي. وحتى لو تعثر الحب وانتهى بالخذلان، بيضل دليل على إنه قلوبنا بعدها بتحس وقادرة تحب. فالحب بجوهره مش سؤال لنجاوب عليه، بل هو تجربة بنعيشها بكل ما فينا من أمل. في النهاية يا حلو، ما تنساش تشرب مي كثير وتتمرن باستمرار وتشترك في القناة لحتى تشاركني في رحلات الاستكشافية الجاية. وبهالمناسبة السعيدة يا حلوة، اسمح لي أعطيك بيت شعر عميق عن الحب. قالوا الهوى نار فقلت لعلها تشوي القلوب فصرت فيها كبابا.